محاولات مستميتة من قبل معمم الشيعة لترك المسلمين الحج والذهاب إلى الحج إلى القبر المنسوب إلى الحسين بكربلاء عياذا بالله، وزاعمين أن من ترك الحج يوم عرفة وذهب في يوم عرفة وترك الحجاج ووقف عند قبر الحسين رضي الله عنه، قبر المنسوب للحسين في كربلاء، يكتب له 1,000,000 حجة و1,000,000 عمرة و1,000,000 فرس كأنه تصدق به في سبيل الله وكأنه أعتق 1,000,000. ويزعمون أيضا أن الله ينظر إلى زوار قبر الحسين في يوم عرفة قبل أن ينظر إلى الحجيج في عرفات. من زار الحسين بن علي يوم عرفة كتب الله له، الآن نقوم إجدالا للقب الإمام، كتب الله له ألف حجة مع القائم، ليست حجة عادية وإنما حجة مع ولي الله الأعظم، وألف عمرة مع رسول الله صلى الله عليه وآله. معقول؟ نقول نعم. وعتق 1000 نسمة وحملان 1000 فرس في سبيل الله، وسماه الله عبدي الصديق آمن بوعدي. كل هذا من أجل أن يتوقف الناس عن الحج إلى بيت الله الحرام إلى القبر المنسوب إلى الحسين في كربلاء. عمائم مزيفة.